السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. مسرور جدا بالعودة إليكم في هذا الفيديو الجديد على بركة الله. في أحد الحلقات السابقة قمت بإنجاز مضخم صوت، ولكن خاص بميكروفون، أما لباقي الأجهزة لا يأخذ صوتا ما، وهذا مشكل كبير. إذا ما هو الحل؟ تفكرت، كما أن المشكلة لم يفهم البعض منكم ما الذي فعلته في تلك الحلقة، وفكرت أن أصنع أفضل منه مع الشرح. وها هو أمامكم. هذه قطعة هي التي تقوم بعمل كبير في هذا التضخيم، ولكن ليس هي مضخم في الحقيقة، إنما فقط معالج تعالج الصوت وتمنع ردود الصوت إلى أي جهاز، أو التيار عفوا، إلى أي جهاز. لاحظوا عند تفكيكها تحتوي على قطعة معينة هنا وهنا بطارية، فهذه قطعة قد تتساءلون من أين حصلت عليها. فأنا بصراحة اشتريتها مع هذا الميكروفون الذي أتكلم به معكم. عموما نحن بحاجة إلى هذه القطعة، ثم نحن بحاجة إلى هذا المنفذ الخاص بالميكروفون، فهو يتواجد في أماكن عديدة. هذا المنفذ وهو مستقطب، فهذا الذي هو في هذا الحد الجانبي هنا موجب وهنا سالب. إذن عند تركيبهما نحصل على موجب وسالب في هذا الجهاز، وهكذا هذا هو الموجب والسالب. نتوقف. نحن بحاجة إلى فيش جاك، ولكن يجب الإشارة إلى نقطة مهمة جدا. في هذه الحالة ليست حالة الهاتف النقال، تقوم بوصل النقطة المتواجدة بين التي تتواجد في الوسط مع التي في الأسفل وليس في الأعلى، وأنا سوف أقوم بها هكذا. ها هما سلكي مدخلي الصوت. ثم نحن بحاجة إلى ترانزستور ومقاومة كهربائية، ولكن قبل أن نقوم بإيجاد هذه الضارة التي صنعناها في حلقة سابقة، هذه الفكرة التي سأقوم بها الآن ليست أنا أول شخص يقوم بمشاركتها بصراحة، أي هذه التجربة. فلاحظوا هنا فيش جاك ومكبر صوت، هنا هاتف. لاحظوا عند تشغيل هذا الفيديو ولكنه ضعيف جدا. إذن هذه فكرة لست أنا أول شخص يقوم بمشاركتها. هذه فكرة. إذن نحن بحاجة إلى مكتفة ومقاومة نوصلهما مع سلك الموجب للمكتفة مع سلك من المقاومة، معهما قطب بيز أو القاعدة على هذا الشكل، ونقوم بأخذ فيش جاك. نأخذ سلكا منه، سواء هذا أو هذا لا يهم، ليس هناك استقطاب لأن التيار أصلا متردد. ثم نحن بحاجة إلى مصدر للطاقة، نوصل السلك السالب له مع هذه النقطة على هذا الشكل. الموجب فهو مخرج الصوت، نوصل قطب المقاومة المتبقي مع قطب كوليكتور أو المجمع بهذا الشكل، ونوصل هذا السلك المتبقي من فيش جاك بقطب هذا المكتف إذن هنا سأقوم بإشعال الفيديو من جديد مع إدخال فيش جاك من جديد. لاحظوا هنا هذا مكبر الصوت. سأستأصل فيش جاك الذي استعملته فقط من أجل تجربته معه، فهذه فكرة لست أول عربي يشاركها. فلاحظوا
ولكن المشكلة فيها هي أنها تولد حرارة في هذا الترانزستور، يسخن بسرعة. ولكن هنالك حل مناسب لهذا، وهو هذا المحول الذي أتوفر عليه. لاحظوا هذه السكين يعطيان أعلى جودة، ولكنها تعطي نتيجة متذبذبة، لأن هذه الدائرة لا تعالج التيار الذي يأتي من هنا. ستسمعونها تعطي فيها نوع من التشويش. هذه هي المشكلة. هذا في الشجاك من جديد الذي سيقوم بإخراج الصوت من هذا المنفذ. لاحظوا هذا هو مكبر الصوت. لاحظوا فهو الآن لا يسخن. إذن فهذا ليس هو هذه التجربة، فهي أصلا منجزة، ولكن لكي يكون مضاعفا فسنقوم بدمج تلك التجربة التي قمنا بها سابقا، أي هذه التجربة المكونة من هذا النظام هنا مع هذا النظام، عن طريق انتظروا هذا هو الترانزستور، عن طريق دمج هذه الدائرة مع هذه الدائرة، لا من ناحية الطاقة ولا من ناحية المعلومات. ولكن من ناحية المعلومات لابد أولا من إضافة محول. شرحت لكم ما الشرط الذي لكي تعطي نفس المعلومات وليس زائدة أو ناقصة. إذن نأخذ هذه الأسلاك كأنها أسلاك في الشجاك، نوصلها في مكانها هكذا. أما من ناحية الطاقة فأيضا هنالك شرط مهم جدا، وهو يجب وضع على الأقل دايود ومكتفة. لماذا؟ وذلك لمنع ردود التيار المتناوب إلى هذه الدائرة، وبذلك اندماج وحدوث مشاكل في الصوت. هذا الدايود نوصل السالب للمكتفة مع السالب لهذه البطاريات، أما الموجب سيقوم بدمجه مع هذا. وفي الآن نحصل هنا على موجب وسالب. إذن فسبقا في تلك الدائرة نأخذ سلك من المحول ومن هذه اللفافة، نوصله بقطب كوليكتور على هذا الشكل. أما السلك المتبقي نوصله بقطب الموجب، ونوصل معه سلك من هذه المقاومة على هذا الشكل. ثم نأخذ هذا المنفذ الذي هو خاص بهذه القطعة، نأخذ القطب الموجب منه، نوصله بقطب المقاومة ومعه قطب لاباز أو ما يسمى بالقاعدة. فأنا وضعت أسلاك برموز زائد، يعني هذه هي القاعدة. وهنا يتبقى لي هذا الذي رمزه ناقص في السلك، نوصله بهذا السالب لهذا المنفذ على هذا الشكل، ومعه السالب للمكتفة هنا. انتظروا، تم إبعاد هذا السلك عن مكانه على هذا الشكل. والآن هنا نحصل الآن على موجب وسالب هكذا. انتظروا، نقوم بدمجها على هذا الشكل. لاحظوا هذا هو، نقوم بربط الموجب. لاحظوا، وهذا هو الدليل على هنا مدخل الصوت، ندخله هنا سيتم دخول الصوت.
لاحظوا الآن النتيجة. وكتذكير فعند استعمالك لهذا الجهاز، ولكن قم بخفضه هنا. كما تشاهدون، في حالة إن كنت تريد تركيب اثنين، ما عليك سوى شراء هذا الكيبل الذي تشاهده الآن على يدي. تقوم بتركيبه وتركيب هنا اثنين. إذن فكما أخبرتكم يمكن تركيب مضخم من جديد الذي يباع. إذا كنت تركبه فستجد صوتا قويا جدا لا مثيل له. انتظروا. على العموم فهي، لاحظوا هذا هو في الشاشة. لاحظوا هون. كما تشاهدون صوت قوي جدا. إذن أعزائي المشاهدين، أتمنى لكم أن تقوموا بإنجاز هذا المضخم، فكونوا في الموعد. إلى اللقاء إلى الحلقة المقبلة.